قد عمرك حجي؟ 80. 80 سنة. 80 سنة. ما شاء الله ما مبين عليك. لا. تعبان. وين تعبت؟ هو اللي يتعب يطلع للصيد؟ ها؟ يتعب يطلع للصيد؟ عيشتنا. عيشتنا هاي. يعني مضطر. ها؟ مضطر. ما عندي معيشة، بس هاي الطفاحية. 80 سنة قاضيها بالهور؟ بالهور. 80 سنة؟ اي والله. بالهور هاي عيشتنا احنا بهالشبكات. اي. شنو شفته بالهور بهاي 80 سنة؟ قصص مو؟ بعد ضروب، ويصيبنا مطر، ويصيبنا مساد، كلش دحسنا. انت بهذا العمر هسه انت ما تعبان، تريد ترتاح، اولادك يعينوك؟ لا ما تيهم. ليش؟ مساعدة هاي شو البلد ما يقدر واحد. ما يقدر عليه واحد. من ناحية ينحدر ومن ناحية يصعد. دابر العيشة؟ الحمد لله. راضي انت بعد 80 سنة؟ بعد منا يجي العمر قاضي، بعد انا اسلمها بديهم هلا. لا اسلمها هسه ما اتنازل. ما تتنازل. اي ما اتنازل. هسه تحس عمرك، تحس روحك قوي بعدك لو خويت؟ لا. دحته. يعني ما خويت؟ لا. ابد. نتلاوى انا وياك؟ صدق؟ نتلاوى انا وياك؟ لا صحة وعافية إن شاء الله حجي. مشكور. آسفين أخرناكم. مشكور. ممنونين. في مال الله. في مال الله. والله مصدق قوي. في مال الله. هم زين ما تلاويت وياك بالجو. صديق صديق. يا بعد ابوك. سالم سالم حجي.